هذا هو ال jeu collectif كما قال علي، c'est très important pour. ما كاينش لاعبين من المنتخب خيبوا ظنك من اللغة un bon tir، c'est tout. بعض اللاعبين، ما فيش لاعبين خيبوا ظنك كنت تنتظر منهم الكثير؟ بالعكس، انا واحد كنت خايف من السنغال بكل صراحه، surtout ماني. pardon. تفضل. كاين فرق مش في اللعب، في les deux mi-temps. انا نظن la deuxième mi-temps دارت فرق كبير. كنا ننتظروا نتكلموا بعضنا، كنا نقولوا شحال راهي سخانه، كنا 34، ومن بعد قلنا دروك deuxième mi-temps هبطت، ومن بعد الناس حتى في التليفون قال لك واش deuxième mi-temps يعياو، قلت لا، avec la fraîcheur ممكن. هذا ثاني دليل ان الفريق راه لاباس عليه بدنيا. Deuxième mi-temps، les 25 premières minutes بذلوا مجهود صراحة جبار. والله في ال jeu على هذا هو الفرق يعني بين السنغال وحنا، درنا اللعب، on était présents في les duels، كاش يعني tactiquement كنا احسن منهم بكل صراحه. نعم، اريد ان اتحدث عن بعض اللاعبين لو سمحت موسى صايب، حتى نعطي لكل ذي حق حقه، ونبدا بخط الهجوم مع رياض محرز، كيف تقيم اداءه اليوم؟ Non، بالك محرز ولفنا نشوفوه بلي c'est un créateur، بصح كي شفنا الماتش تاع اليوم ولا même الماتش تاع كينيا، c'est quelqu'un qui جاب لي ربي بدل الطريقة تاع اللعب ديالو. Il pense plus à lui، ماشي يخمم على نفسه باش يبان، ويخمم باللي un groupe كيبان، donc il travaille pour le collectif. C'est pour ça نشوفوا فيه، تشوف défensivement les trois attaquants، بونجاح ولا هو ولا بلايلي. بلايلي، نعم. Pour moi, ils étaient présents. Donc, ils ont fait leur travail, leur job. Et après, ça reste offensivement. المحرز parce que ولفنا بلي هو c'est le créateur. Mais moi, pour moi, il a fait un match correct pour moi. Dans l'intérêt de l'équipe, il était présent. كما قلت لك ما كاش اللاعب اللي خرج. لا، اريد ان اتحدث عن محرز، كيف يعني تقيم اداء؟ ما ناش نشوفوه في اللعب تاع السيتي par exemple، فيه فرق. السيتي راه عايش، راه دارهم تما، كي يلعب مش عارف tous les jours معاهم، c'est normal. دروك مازال قضية فريق وطني، مشكل كبير، ما كاش الانسجام، c'est vrai، mais كاين اللعب الجماعي et cetera. Donc راه بشوية تجي d'après la Coupe d'Afrique، هذو les deux matchs بارك الله هو الوجه الحقيقي تاع الفريق راه جا. Mais le jeu زعما ديرها personnel هذاك c'est difficile. ماني مليح في ليفربول. اليو سيسي مدرب المنتخب السنغالي في الندوة الصحفية قال: ان تكون لاعب كبير في اوروبا ليس بالضرورة ان تكون لاعب كبير في افريقيا. هل هذه المقولة تنطبق على محرز؟ صح، شوف في ال terrain ماني لعب، ماني شفنا اكسيون واحده، كذلك محرز. لا، تحرك شوية ماني في الشوط الثاني. ما تحرك parce que physiquement، c'est tout، بصح ما دارش la différence كما يديرها في ليفربول par exemple ولا في المباراة الأخرى شفناها. يعني كم تعطي تنقيط لمحرز في هذه المباراة؟ 5 على 5، 5 على 10 يعني. 5 على 10، يعني أداء متوسط. أيوه متوسط يعني. كل اللاعبين كلهم كي يعني أنا personnellement ما لعبوش يعني individuellement مليح، ما تغلطش كما قال موسى، bien اللعب collectif كان les duels présents، واحد يكوفري على الاخر et cetera، pas de fautes، pas de كاع هكا des bêtises هذوك تاع pour surtout la défense intraitable يعني اللي كنا ما كناش قراو la défense directe، mais الحمد لله. يعني انت راض عن اداء محرز؟ هذه طبعا. نعم، سعدي. صراحة ما نهربوش على الحقيقة، محرز ننتظروا منه أكثر. علاش؟ في صنع اللعب هو برز واسمه بن ناصر، المفروض هو اللي يبرز في تكميل الهجومات. نظن كانت عنده فرصة للتسجيل واحدة اللي ضربها شوية برا، كانت هايلة. وهذا ما كان يعني قيمته. احنا ننتظر ان نشوف احسن حاجة. المليحه اللي يعملها في الفريق، واش قال موسى عنده حق، اندمج الى تفكير جماعي. ترك هذاك ال jeu individuel. الدليل انه في الاندفاع دخل كيما صحابه، موش قاعد ينتظر في الكور، دخل في ال combat، رجع للوراء باش يسترجع كور. الدليل تكلمنا قلنا شفناه في 6 امتار، ولكن مش معقول ان البارح جاء، كي نقول البارح جاء، انا صراحة تفاجات من لعاب بن ناصر، الله يبعد عليها العين لاننا نعين شويه. نظن ال sondage normalement نتبع انا ال sondage تاع اختيار اللاعب يظهر لي انا n'est pas logique. Voilà، n'est pas زعما ما راهش في اللعب، est-ce que مانيش عارف انا دار اللعب، non، il n'a pas perdu beaucoup de balles، هذا هو. Il était meilleur en deux fois parce que ما ضيعش les balles, contraire, il donne des bonnes balles تاع deuxième biche sur le côté et cetera. على من تهضر؟ على بن ناصر. إيه non، انا باش نكمل على محرز. نعم. باش نقول محرز صراحة دار اللي عليه في المجموعه، ولكنني نقول لك في مازال قدام، voilà. ننتظر منه اكثر. ننتظر منه اكثر. بن ناصر ما كناش ننتظروا منه، مش حنا اللي قلناها، راه الكاف راه مرتين. نعم. وماهوش مولف في الفريق وماهوش من جديد، لاعب جديد et cetera. il a pris déjà le domaine construction. نعم. même بالليلي il pouvait être présent في هذه تاع ال meilleur joueur du match. oui، tout le فغولي كيف كيف في الوسط. قديورا moi impressionné اليوم، بالك الناس كان اللي ما عجبهمش ولا. نعم، والكثير، نعم، والكثير من المواقع اختارت بالليلي كرجل المباراة. انا pour moi il a marqué un but، il a créé des occasions، il a bien défendu. ما ضيعش beaucoup de balles. نعم، بالليلي في اعتقادك رجل المباراة او بن ناصر بن شيخ؟ نعم، بن ناصر. والله بن ناصر، شوف، بن ناصر خدم لي مد les balles derrière les défenseurs، ما يبانش c'est vrai، ولكن بالليلي خدم ودافع بان وزاد ماركا but. كي تبع les statistiques، normalement بالليلي لا يحسبوا toujours اللي marqué. ولكن في زوج ادوا مباراة في زوج داروا مقابله. نعم، وشيء جميل ايضا انه المهاجمين ثلاثة تاع المنتخب الوطني في ثلاثة سجلوا. في المباراة الاولى سجل بونجاح ومحرز، وفي هذه المباراة سجل بالليلي، يعني الخط الامامي كله وصل للشباك. كاينه حاجة مهمة ما ذكرتوهاش، parce que ذكروها على سقسيت، posé la question على محرز. محرز je pense que اللعب تاعو يفيقوا له، لان يحب هو n'est pas un joueur اللي يروح ي percer une défense، يروح باش يدير le crochet تاعو يضرب. ولا remarqué chaque fois حب يسي يديرها يلحقوا له بالزوج، يغلقوا له. انا كنت نتسنى نشوف تما يلعب collectivement مع فغولي وسي عطال اللي يروح، ولكن عطال peut-être ما خلاوش يروح. mais ce qui est important dans tout ça، il a fait une belle action تاع الكروشي وتيراها. Dommage قاسها ب l'extérieur، tellement اللي تحب vite يضربها. l'action elle était belle وتير كان شباب، mais dommage. ولكن كاينه حاجة بينو وبين ماني، ماني بان اليوم و perça la défense، perça عطال، perçاهم كاع، il faut reconnaître. خدمها، خدم la défense. ماني il a joué jusqu'à la fin de la Champions League. محرز il a eu beaucoup de repos. كنا نقولوا في هذا البلاطو مليح عليه الفريق الوطني يا اخي هكذا، donc هذاك le repos normalement كان يدير un peu plus. ولكن dans l'ensemble اللي غلقوا له من اللور، غلقوا كان المطرق شويه. il a essayé de défendre، il a essayé de faire quelque chose، surtout كي ولا يدافع. Dans l'ensemble نقولوا ça va. انا نقول بالك c'est les conseils تاع جمال بالماضي، بالك parce que c'est ال capitaine. بكري محرز كي يجي c'est la star، il veut faire son numéro، يقول لك هكذا، بالك هو اللي l'a discipliné un petit peu، قال له dis voilà، pense au club. pense مسؤوليه، تاع مسؤوليه. Exactement، pense au collectif. C'est quoi، انا نقول لك c'est quoi l'intérêt par exemple محرز meilleur joueur d'Afrique ولا champion d'Afrique؟ De préférence qu'on champion d'Afrique. Donc c'est pour ça هو بالك il a changé sa façon de jouer pour être un peu discret. Donc هو il a travaillé plus pour le collectif que l'individuel. جاب لي بالك. على كل حال on respecte ton avis، on donne notre avis احنا. على كل حال انا je pense que ماشي a changé، c'est l'adversaire qui l'a poussé à changer، parce que هو محرز c'est pas un joueur كيما عطال ي pénétrer، كي يجيك ويروح يقابل. محرز c'est le joueur اللي يروح يضرب باش يدخل بالكروشي، باش soit يتير soit يبلاصي هكذا. هنا هما فاقوا بهذه، ولاو يديروا له une couverture على ال côté منا ويديروا له زوج منا. انا علاش قلت لك تما كنت j'aurais aimé نشوف un peu plus de collectif بينه وبين فغولي وعطال، surtout en deuxième mi-temps، لان l'équipe تراسيرات ولات تلعب ولا تحط كره ولا تلعب وكذا، كنا نشوفوا un peu plus de danger. Mais dans l'ensemble واش نقول لك؟ Mais des fois aller dans le football، des fois les autres joueurs ils profitent du service تاع محرز. بالك الناس كاع ils sont basés على محرز، mais d'autres joueurs يبروفيتيو كيما راه يدير بالليلي، راه يدير بونجاح، بن ناصر. Bien sûr. Ça rend service pour les autres بن شيخ سعدي قال لك ننتظر اكثر من محرز، ما هو هذا الاكثر؟ ماذا ننتظر منه في المباريات القادمة؟ يا ولدي انا واش نحب نقول لك، انا والله نقول لك بكل صراحه، دوك ولينا كي وليت انا كي نهضر على محرز، شوف كيما تقول الناس ينتربريتيوها، مانيش عارف كيف. رايك بكل. انا راح اتكلم نور. انا نقول لك حاجه، واش ينتظر من اللاعب اللي يعتبر من احسن لاعب في اوروبا؟ ما هو الانتظار نتاع المشجع الجزائري؟ صح، سامحني نور، واش تفضل. شعلي تسمح لي قطعتك، انا ماشي مضارب، نعاود نعطيك la parole. على كل حال راه يكون نحترمه حرز، ما يكونش من احسن اللاعبين في اوروبا، اتقوا لكم يا ناس. في انجلترا. العام اللي فات، في انجلترا. لا لا، خرج meilleur joueur احسن. بصح على حسب رايي انا، je respecte ton point de vue، mais محرز meilleur joueur d'Europe، لا، انا c'est trop lourd. Il est considéré comme l'un des meilleurs joueurs d'Angleterre. نعم. معليش، اوروبا. واش عليه، واش عليه؟ هو l'Angleterre c'est pas rien، c'est معليش، نوصلوا في فكرة محرز في افريقيا. نعم. ان لحد الان ما قدرش يوصل ولا يدير لعبه مثل ما دارها في مانشستر سيتي ولا في والسبب؟ يمكن هذا هو الاندماج، الاندفاع. بصح نور الدين، علاش نحكموا درك على محرز؟ لا. que deux journées. ما نحكموش عليه. لا لا، ما حكمتش. Non، y a trois stars.